פה סוף הדרך, פה זה מה שנקרא סביוני חברון. הארמון של דוד המלך, אוויר, עצי זית, עצי פרי, הנוף של כל חברון. הכי טוב. והערבים פה לא עושים בעיה? אם עושים, אז אנחנו... להפך, זה האתגר, אנחנו לא הגענו לגן עדן. יש עבודה, צריך לעבוד. ויש שתי חלונות פונים לצד ההוא של העיר, רואים את כל העיר חברון, אז שכנה שלי קוראות לזה חלונות מוטיבציה. אנחנו מסתכלים, פותחים בבוקר את החלון, רואים מה עוד יש לעשות. למה כל עוד אנחנו רק פה ולא שם, אז... זה יהודים או ערבים? הבית הזה, בית של ערבים בינתיים, ויש פה עוד בית שהיה של ערבים והיום הוא יהודי. אז עם הזמן התייהד. קוראים לדרחנו על בית. בני שסקר לבית. תסגרי את הדלת. תדחרי שינתי. תסגרי את הדלת. תסגרי את הדלת. תסגרי את הדלת. מה תדחרי? מה מידע שסתר לבר? לשבת פה בכלום. זה לא אופי הביתה. في هون هذول للمستوطنين هذه كلها البيت كل المستوطنين هون ما فيش احنا تقريبا هذا الشارع احنا بنعدي منه بس عشان المستوطنين بلطخوا من هون والجيش من هون يعني ما فيش احنا على الاربع جهات محاصرين تقريبا لانه فيش اي محل نطلع فيه يا المستوطنين بلطخوا يا الجيش يعني بالعيد يعني قرايبنا بدخلوش يعني قبل سبع سنين تقريبا اجوا قرايبنا علينا كان في مستوطنين قاعدوا يطخوا عليهم حجار ويعني رفعوا عليهم الأسلحة كانوا بدهم يضربوهم بالأسلحة حتى يعني احنا هون عايشين زي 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 كنا بسجن يعني هذا ما كانش فيه شبك هون كان كله زي هيك بس دربزين وهيك لما يجوا المستوطنين صاروا يطخوا حجار على البيت حطت لنا اياه السلطة يعني انت اي فر كل الدار عندنا كلها عليها شبك إنه المستوطنين أي محل بيشوفوا فيش عليه شبك بطخونا عليه هاي صار عشان محطوط الشبك يجيبوا مقاس يوصلنا الشبك يعني هم بضربونا بضربوا إحنا الولد الصغير إحنا ممنوع نلطخ حجر ممنوع يعني عندهم هم ينحبس أما إحنا فين مش نحبس إحنا مش عاملين إشي بس من نحبس بقى كلهم هدول شكاوي للشرطة عن المستوطنين كل ولد له شكوى كل هذول ساعة ولا إشي هذول في معابي كمية كبيرة اللي مقدمهم أبي هذه كلها شكاوى للشرطة على المستوطنين لو بدي أنا أشكي كل حاجة بتصير عندي بتم قاعد في الشرطة ما بشتغل فديه فديه شريف بيجي شريف والله اللي موتوها عيد شريف فديه خيال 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 الولد يطلع الولد هيو تحت شاف يطلع منهم وين طيح الولد شريف الو كسبني ما شفتش بيعمل انت شو بيعمل الولد تحت جيب الولد شو عم بتصفي انت مش عارف شو بيعمل هو انت ما تسمع طب انت شوف الولد هلا كسبني الولد تحت جيب الولد على البيت شو مالك انت
ايش يلا روح البيت الولد تحت روح البيت طب نجيب اخي تحت يا عيد نجيب الولد تحت ايوه يلا روح طب لا تروح اجيب الولد انا يلا روح البيت طب جيب اخي من تحت بروح البيت يلا وين تمت سما نو الو بجيب الولد انت وين تمت سما طب اسكر الكاميرا جيب الولد من تحت هيك انا صور انت تحيله الليالي الولد تحت اليو تحت مش عارف يجي طب اخي تحت جيب الولد من تحت الولد تحت وين جاي يقعد وين ابو عيشة ابو عيشة وشريف هيو تحت الولد اجيب الولد شو اسكت الولد تحت شو كيف اسكت كيف اسكت واخر تحت يجي عندي هليك هليك شو خليه تحت ينام بالشارع عشان هم يسكتوا مش شايفه هو يلطخ حجاره من برا خمارزه لسه عم يصح فيي انا ايوه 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 طب يلا تحجب الولد هيو تحت شو اسكت اني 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 متبل طب يلا روح جيب اني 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 متبل بذا طب يلا روح جيب الولد اني متبل بذا يا انت لما تسال اي ولد عن شغله بضل يقول لك المستوطنين بعدين يعني بمحل يعني رايحين عند دار سيدي مثلا ما بجيب الولد الى سيره المستوطن شو عمل هذا المستوطن شو ضرب يعني بدل ما واحد يروح ينبسط هذا الولد بقول لابن خاله او لهذا بقول لهم شوفوا ابن المستوطن شو عمل فينا يعني بروح بيروح يلعب بقول لهم شوفوا شو عملوا فينا يعني بنساش انه برضه عايش عند اليهود ليش يعني يقعد اللي يجيب سيرتهم قد ما هم يعني منقدين علينا بالعيشه وهذا اللي يضل يحكي في سيره المستوطنين